يا مرحب بيكم. يا رب تكونوا بكل صحة وعافية. ان شاء الله النهاردة معانا بطاطا هنعملها بأطعمة مختلفة، ان شاء الله تنول اعجابكم. طبعا انا غاسلة البطاطا كويس جدا، وشايفين احنا لو اي حتة في البطاطا مش حلوة احنا شايلينها بالسكينة. معايا هنا اكياس حرارية، لزوم ان انا هشوي فيها البطاطا. هعمل ايه؟ انا معايا هنا الكيس الحراري هوريهولكم. بصوا دي الأربطة بتاعته، الظرف دوت اللي فيه 3 أكياس. عايزة أوريكم بس الكيس شكله عامل ازاي اهو. واهم حاجة الحجم بتاعه حلو، هاخد راحتي وانا شغالة فيه. في احجام صغيرة ممكن تتقطع منك، لكن الحجم دوت اللي انا وريته لكم كويس جدا. هبتدي اقول بسم الله وهشتغل في اول طعم من الاطعمة اللي هنعملها جميلة جدا النهاردة. معايا انا كوباية سكر، هاخد منها حبة في الكيس، وهبتدي اجيب سكينة وافتح فتحة كده بسيطة في البطاطا. انا بعمل كده ليه؟ عشان السكر اللي انا هحطه ده هيتكرمل، فالطعم يخش جوه البطاطا نفسها. هاخد الكمية كلها بنفس الطريقة. شايفين؟ يعني البطاطا لو انت جايباها بقى كام يوم عندك حاجة في حتت بتغير فيها، فتشيليها بالسكينة زي ما انا شلت كده. هناخد الكمية كلها وهنحطها في الكيس. وصفة ان شاء الله النهاردة رائعة وهتنول اعجابكم. اطعمة كتير جدا فيها اهو. شايفين الكيس حجمه يشيل ليه ما شاء الله يعني، واكتر من كده. احنا كده خلصنا اول كيس. هنبتدي ناخد حبة سكر كمان، والسكر ده بقى يرجع لك اهو. وهبتدي كده اهم حاجة ان احنا نحكم قفلة الكيس. فقبل ما نقفل الكيس هنطلع الهواء اللي فيه كده. دي الأربطة اللي بتيجي ان انت بتقفلي بيها الكيس، دي ما بتتربطش، دي انت بتلفيها كده وبتبرميها بايدك. اهم حاجة طلعي الهواء من الكيس اهو. وهنلف كده عشان الكيس يتقفل معانا قفلة محكمة اهو. طبعا انا مشغلة الفرن قبل ما اشتغل بقالي بتاع ربع ساعة بالظبط اهو. شايفين؟ ده اول طعم اللي احنا هنعمله مع بعض. هنبتدي نخش على تاني طبق اللي هنطلع منه أطعمة كتيرة إن شاء الله تنول إعجابكم. هناخد الكمية دي كلها من غير ما نستعين بالسكينة زي الكيس الأولاني، وهنحطها كلها زي ما انتوا شايفين كده. طبعا أنا غاسلة البطاطا كويس جدا. شايفين البطاطاية دي؟ ما شاء الله اتنين كده تحسوا سبحان الله ماسكين في بعض اهو. هنعمل برضو زي ما عملنا في الكيس الأولاني، هناخد رباط، وأهم حاجة نطلع الهواء اهو، ونبرم كده الكيس عشان نعرف نقفله كويس جدا كده. انا هلف الكيس الرباط بتاع الكيس عشان يتبرم معايا ويتحكم. خلاص احنا كده خلصنا الكيسين. هنعمل ايه؟ انا طبعا عايزه اسوي البطاطا. طبعا انا مشغله الفرن فهدخلها الفرن. احنا لو دخلنا على الوضع دوت بالذات اللي فيها السكر هتبهدل لنا الدنيا. فانا معايا هنا الصاجه بتاعت الفرن، انا حاطه عليها ورقه زبده. ما عندكيش ممكن ورقه فويل، عشان في الاخر تشيلي الورقه دي وترميها والصاج يتغسل معاكي بكل سهوله اهو. ده اول طعم معانا اللي احنا هنكرمل فيه السكر، وده الكيس اللي هنطلع منه كذا طعم بامر الله ينول اعجابكم. هندخل على الفرن، بس قبل ما ندخل الفرن هندي ليه الامان كده، لان اغلبيه الاكياس ممكن تفرقع منك. خرمين خفاف جدا كده للامان مش اكتر. هنبتدي بقى ندخلها الفرن، هتاخد لها بالظبط ساعه وربع اهو. بصوا دخلت الفرن وريحتها يعني عامله قلب في البيت كله. احنا طبعا كلنا عارفين البطاطا المشويه وطعمها بيبقى عامل يعني ايه، وريحتها بتبقى مميزه جدا. طلعتهم كده زي ما انتم شايفين بعد ساعه وربع بالظبط. شايفين القلق اللي على الورقه ده كان كله هيبقى في الصاجه. هنبتدي نفتح الكيس كده ونسيبها مع نفسها شويه كده تهدى عشان نعرف نطلعها. بصوا الكيس التاني مش محتاج سكينه، مش مستحمل اصلا اهو. تهدى شوية كده ونفضيها مع بعض ده وده. انا طلعت كده اول طعم اللي انا عملته بالسكر. شايفين؟ رائع، ريحته فوق الرائعة. اللسعة اللي بتبقى في الجلد ديت مطرح الشوي بتعمل قلق. هنبتدي كده ناخد الصوص اللي هو السكر اللي اتكرمل وهنرشه على البطاطا. وانتي بتاكليه كده عوصي البطاطايه كده وكلي. يعني انا من الناس اللي بحب اكل البطاطا بقشرها، ما بحبش اقشره.
طالما انا ضامنه انا غسلاه ونضيف هاكله كده. ده اول طعم احنا عملناه مع بعض، اللي احنا حطينا فيه السكر. ان شاء الله الوصفه تنول اعجابكم. شايفين قمر. هنبتدي بقى نقول احنا هنعمل ايه تاني. انا معايا هنا صوصات، صوص فراولة وصوص شوكولا وصوص كراميل. الازازة دي ب13 جنيه، مش غالية على فكرة اهي. يعني تقعد معاكي ما شاء الله، مش للبطاطا بس، الحاجات كتير جدا ممكن تستخدميها. وانا كنت مستخدمة الصوصات ديت في الايس كريم اللي كنت عاملاه على القناة اهو. بصوا هنقول بقى احنا هنشتغل ازاي وعملنا ايه. انا معانا هنا دول شيرة انا عاملاها، اللي هي المية والسكر وعصرة ليمون، اللي احنا وارد بنعملها للكنافة للجلاش للحاجات الحلويات اللي احنا بنعملها. انا معايا هنا ازايز ليها خرم من فوق كده، سهلة ان انا احطها على البطاطا. وده عسل اسود، العسل الاسود اللي احنا بنشتريه العادي جدا اهو. ما عندكيش الازايز ديت هتحطي بالمعلقة. وتعالوا نشوف احنا هنعمل ايه. هنعمل أطعمة رائعة جدا إن شاء الله مع بعض. أول طعم عملناه اللي هو ده، اللي هو السكر اللي احنا كرملناه في الكيس نفسه. هنركنه كده على جنب. وهنيجي هنا للطعم بقى اللي هو بتاع زمان قوي، اللي احنا لما كنا نطلع كده من المدارس نلاقي بتاع البطاطا بريحة العربية اللي بتشدنا دي، بتاعت ريحة شوي البطاطا. كان يعني بيخيرنا احط لكم ملح وكمون ولا عايزينها سادة. كان يفتحها كده ويحط الملح والكمون، بيبقى طعمها لذيذ جدا. اكيد كلكم دقتوا الطعم ده، مش انا بس برضه. تمام. ده طعم. تعالوا بقى نخش على الأطعمة اللي احنا هنعملها بعد الملح والكمون ده، ونشوف هنعمل ايه مع الصوصات دي. طبعا العسل، وادي الشيرة اللي احنا عاملينها او الشربات. وهنبتدي نقول بسم الله، ونيجي هنا نفتح البطاطا ديت عشان ندخل الصوصات دي فيها. بره بيحطوا لكم الصوصات دي فوق الوش فوق الجلد كده، ولكن انا هفتح وهحط الصوصات جوه. انا بنتي لسه واكله البطاطا دي بره والله، بتقول لي يا ماما انا اكلت التلاتة دول في طبق على عربيه بطاطا بره ب15 جنيه. طلب بطاطات لا يذكروا. اول طعم هنقول بسم الله وهنحط عسل اسود. روعه. وجربوا الوصفه اهو. والتاني طعم هنحطه اللي هو الشيرة اللي احنا عملناها او الشربات. ممكن لو مش عايزة تحطيها حطي عسل نحل لو عندك، ولكن طعمها برضو رائع. هنا صوص الشوكولا اهو. شفتوا بقى احنا الأطعمة اللي عملناها النهاردة، بسم الله ما شاء الله. وهنا صوص الكراميل اهو. طبعا لو عندك اولاد هيحبوا الأطعمة دي قوي، والكبار قبل الصغيرين يعني هيحبوها. والصوص الرائع كمان اللي ادى ريحة مميزة جدا وانا نازلة بيه كده، صوص الفراولة. اما حطيته على البطاطا شميت ريحة مميزة كده، يعني ريحة تشدك حقيقي يعني. يعني ريحته جميلة جدا جدا جدا. شوفوا بقى احنا عملنا كام طعم النهاردة من البطاطا. البطاطا مغذية مش محتاجة ان احنا نتكلم عنها. عملت لأولادك كذا طعم من البطاطا ولذيذ، وان شاء الله تجربوه ويعجبكم. وصدقوني هينول اعجابكم بامر الله، ومش هتاخد منك اي وقت. والبطاطا المشوية ليها ريحة كده مميزة تخليكي تحبي تاكلي واحدة والتانية والتالتة. ده اول طعم عملناه اللي هو كرملناه بالسكر. والأطعمة التانية اللي احنا عملناها طبعا بالصوصات اللي احنا جايبينها ديت، والعسل والشيرة اللي احنا عملناها او الشربات بتاع الحلويات. هنقول بسم الله وندوق الطعم اللي بالعسل ده اللي زي العسل اهو. رائع. انا بقى بحب اكل البطاطا كده، شايفين بقشرها كده. وكلي وادعيلي. بتمنى ان الوصفة تعجبكم وتنول اعجابكم ان شاء الله وتجربوها. ان عجبتك الوصفة لايك وشير، واشوفكم على كل خير. مع السلامة.